اخ العيوج محمد، اليوم راك في النهائي بفريق المعلمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. في الدورة النهائي ممثل منتخب المعلمين ضد منتخب عنبل. نتمنوا ان شاء الله نفوزوا الدورة وبالتوفيق للجميع ان شاء الله، الروح الرياضية ان شاء الله. اخ مراد، قائد فريق عين البل، وانت في النهائي اليوم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم راه لحقنا النهائي، وين المرحلة اللي تتطلب بذل كل الجهد، وان شاء الله نتمناو للفريق الخصم hard luck كما يقولوا، حظ سيء، ويربحوهم ان شاء الله، وتتلعب المقابلة ان شاء الله في روح رياضية. شكرا. شكرا، يعطيك الصحة. روح روح روح.